اسرع عمليه نصب عملتها في حياتي. يا نهار ابيض، ايه ده بجد؟ مش معقول. 20,000 جنيه. البت هبله قوي مش فاهمه حاجه، هي ازاي اصلا مش عارفه؟ مش عشان ما بتعرفش تقرا وتكتب، هي دي مشكله بقى. اما اروح بقى اصرف فوق. ايه ده التليفون؟ ايه ده خط مين؟ ده خطي. الو مين؟ ايه بتقول ايه؟ امتى الكلام ده؟ ما قالوكيش عايزين كام؟ ايوه طبعا نطمن عليه. عربيه خبطته شراحه مسامير. نهار اسوخ. طب اقفلي 50,000 جنيه. لو سمحت بعد اذنك ممكن بس معلش تقرا الرساله دي؟ عينيا حاضر عينيا. مش بعرف اقرا. لا ولا يهمك. دي رساله جالك من فودافون، بيقول لك عايزه تشحني التليفون وحاجات زي كده يعني. لا عادي يعني، رساله عاديه يعني، ما تقلقيش يعني. انت كنت مفكره حاجه يعني تانيه؟ لا دي رساله عاديه. ماشي. والله ما تعرفيش انا محل موبايلات؟ لا مش عارفه والله. ما تعرفيش محل موبايلات خالص؟ لا هو تقريبا هتلاقي ناحيه الحصري كده. اصل كنت عايز اشتري موبايل وكده، والله مدايخ من ساعتها، عايز اشتري موبايل وكده. عايز تشتري موبايل؟ انا دايخ على موبايل اصلا. بفكر ان انا ابيع موبايلي والله وتصدقي هو ده اللي انا بدور عليه يعني، حاجه كويسه والله. طيب والله يعني عايزه فيه كام؟ طب ده يعني انا شايف اللي هو كده يعني، قولي انت كده رقم يعني نقوله مثلا 400 جنيه. 400 جنيه؟ طب انت مش شايف ان 400 جنيه قليلين؟ زودهم شويه بس عشان اجيب علاج لماما، عايزه حقنه انسولين وحاجات. انا هبيع والله عشان معذوره بس في علاج امي. خلاص ماشي يا ستي، خدي 500 جنيه هم. ماشي؟ انت الخط في التليفون؟ طيب تمام، هطلع لك الخط. ماشي ثواني. ست الخط اهو. مش عايز اي حاجه ثانيه؟ انت عارفه انا مش ورايا مشوار، كنت جيت لوالدتك دلوقتي، جبت لها العلاج، بس انا عشان متاخر دلوقتي حالا. ولا يهمك. يلا عايزه حاجه؟ شكرا. يلا مبسوطه؟ الحمد لله. السلام عليكم. مع السلامه. ابني انا اللي ضيعته. يا رب سامحنا يا رب. انا مش عارف انا عملت كده ازاي، انا كنت محتاج، بس انا كنت عشان المفروض كنتش هعمل كده. المفروض كنتش هعمل كده. السكه اللي انا ماشي فيها دي لازم ابطلها، لازم. ابني دفع الثمن، ابني دفع الثمن مكاني. ابني